مانيش باش نستنى باش تتلموا المرة هذه، خاطر معناتها juste des remarques صغيرين ما عندهمش importance كبيرة برشا. بالله كي تسألوا ما يسالش، باش نكون صعيب شوية الليلة، خاطر لازم شوية. غلطة في passeport ولا غلطة في مضمون ولا غلطة في بطاقة تعريف، أنا كيفاش باش نجم نجاوبك عليه؟ أنا ولا غيري، أنا مش نحكي على روحي، معناتها ما نحبكمش تعملوا من الحبة قبة وتسيبوا ال principe، معناتها comment dirais-je، تسيبوا اللي بيه الفايدة وتمشيوا تلوجوا على النقاقب وتلوجوا على المشاكل وتعملوا في المشاكل لرواحكم. يا أخي ما هو غلطة في اسمك، برا صلحها، نجمت تصلحها يا حبذا، ما نجمتش اش عندك تعمل؟ باش تطير عادي بها لا غالب، شنو نعملوا نحن؟ هذه point. أكد ما عادش تسألوا لا بعضكم لا أنا، ما عادش تسألوا حتى حد غلطة في ورقة اسمي دراش بيه، هذوما كنا نحيوهم على جنب. أكد TCF خويا أختي أصدقائي يا حلوين انتم، ما هو ال fac تحط لك في ال description نتاعها شنو ال minimum المطلوب، ما قالوا لك احنا B2 ال minimum نتاعنا. باهي انت عديت حب ربي جبت B1، على غالب يصير. باهي شنو نعمل؟ ما يسهل شنو تعمل، ما هو يا اما تعاود تعدي كانك تنجم، ما تنجمش عمل على ربي وحط ال B1 نتاعك خاطر t'as pas le choix، sinon شنو عندك تعمل الاخر؟ نجيو توا ل les facs. يا الاولاد يهديكم يا البنات يهديكم، ما عادش تسالوا على les facs، راهو حتى حد ما نجم يجاوبك على faculté. انا عامل beaux-arts، تسالني على ال beaux-arts نجاوبك على عيني وراسي من فوق. باش تسالني على ما نعرفش انا paramédical، ولا تسالني على économie، ولا تسالني على ما نجمش نجاوبك. ما انا معناتها من الاخر انا ال fac نتاعي اللي نقرا فيها بعيدة على ليل ساعة بالمترو، معناتها بعيدة على l'université de Lille ساعة كاملة. زعما يقول القايل انا مثلا نجم نهز المترو ونمشي ساعة لل fac مثلا ولا لل université باش نسال تهوي، هذه يمكن خو ما يعملهاش الخو. معناتها شوفوا هذيك ال démarche سهل، ما تاخذوهاش لقزه واحدة توهقوا من بعد وتخافوا منها. ابدا وحيده وحيده، عندك dossier Campus France تكمله تفاليديه le plus tôt possible. عندك ال CROUS، ادخل اكتب CROUS France، زيدها في الجوجل. الجوجل راهو كلنا رانا نجيبه من عنده هو. انا وغيري من الناس يمكن اللي تعمل في les publications على ال groupe واللي يحبوا يعاونوا، نجموا نعاونوك في تبهذينا نتاع compte bloqué، كيفاش تكتك امورك باش تنجم فلوس ما تحطش ب compte كامل، نعاونوك كي يسهل لكم ربي وتجيو لهنا. هو السؤالات باش تولي وقتها كيفاش نعمل sécurité sociale، وكيفاش نعمل ال CAF اللي هي ال caisse d'allocations familiales باش ترجع لك شوية فلوس وهاك اللي بهذا هذوك. اما بطاقة تعريفي فيها غلطه ومضموني فيه دراشنيه وال fac معناتها sélective ولا، هذه la fameuse question est-ce que في les facs يسيليكسيوني. يا جماعة سهلة برشا، انت عندك fac حاجتها ب10 من الناس، ال10 من الناس هذوما ما صب حتى حد، ما صبوش عباد. ال fac هذيا كانت حاطه ال top نتاعها 17 de moyenne، طالبه ناس عندهم 17 معدل، ما صب فيها حد، والا على ال10 ذوك صبوا مثلا 8، بقاو زوز بلايص فارغين. راهم systématiquement باش يهبطوا يشوفوا شكون تحت، هم حاجتهم 17، هما طالبين 17 moyenne، مشاو يهبطوا لل 16، لقوا في ال 16 يهزوا، ما لقوش يزيدوا يهبطوا لل 15، ما لقوش هكاك هيك ولا باش تقعد هكاك تمشي الحكاية. معناتها ينجم واحد جايب 10 معدل يهزوه على خاطر عندهم بلايص فارغة وما عندهمش des demandes. تقول لي sélection، نقول لك الناس الكل تعرف اللي باريس مطلوبه برشا، مش question sélection، مطلوبه ياسر de telle sorte اللي ما يقعدش برشا بلايص، اللي ديما البلايص فيهم مشاكل. donc يهديكم démarche Campus France تكملوها le plus tôt possible، تصبوا وراقكم الكل تفاليديو من بعد و même temps plutôt تحاولوا تركحوا ال CROUS اللي هو ال foyer، خاطر اهم حاجة هذاك. وال CROUS مش كان foyer كهو، فما des bourses برا عملوا طلع على les bourses هذوما، لا انا لا غيري نجم يعاونكم فيهم هذوما، خاطر ما مادام ما عملناهمش، مادام ما نجموش نعاونوكم فيهم. وراهي مسؤولية كبيرة، راهو كي تجي معناتها بجاه ربي لا تغشوا مني، راني خوكم الكبير ويمكن فما شكون فيكم انا خوه الصغير، ما تغشوش مني، mais soyons raisonnables شويه. انا كي يجيني 50 message الكل يسالوا في نفس السؤال، والله مرة على مرة نتغش، اقسم بالله العظيم نتغش ولا يركبني العصب. معناتها مسيب démarche نتاعك، مسيب اللي بيه الفايده، وماشي تسال على sélectif ولا، وماشي تسال على بطاقة تعريفك فيها غلطه ولا، وماشي تسال على ما نعرفش انا. ما تسبقوش الاحداث يا جماعه، امشيو بشوية. باهي، مادامكم تلميتوا شويه، مادامني عزرتكم، خاطر لازم تعزيره هكا، خاطر الكبسه باهيه. باش نبقى معاكم يمكن ربع ساعة، في 4 دراج، ça dépend انا وجهي. donc اللي فيكم عنده سؤال، بجاه ربي سؤال سؤال معناتها بالرسمي هيك، يهبطوا en commentaire. باش نقعد معاكم شوية باش نجاوبكم على quelques questions في العادة. والمرة هذه راهو بالرسمي بالرسمي معناتها باش نلقى message، سامحوني مانيش باش نجاوب عليه، معناتها rien que les commentaires باش نجاوب عليهم تو. من بعد او تو مرة مرة وين نلقى فضوى، نلقى شوية جهيد انه نعمل معاكم vidéo live هكا ونحكيو شوية. وبربي بجاه ربي للناس الاخرى، بربي عاونوا بعضكم، ما يسالش، راهو لا عيب لا ما يسالش. انا زعما فرحان ماد وجهي في ال groupe هكا، مانيش فرحان، ما هكا الواحد خاطر تعدى بها الخسره وحسها قبل. donc نتاع هات نجموش نعاونوا بعضنا شوية هما. وهي يا إما نسأل ماما. حاجة أخرى، بربي اللي باش يسأل حاجة يسألها direct، surtout في les messages، من غير على السلامة خويا وش نحوالك وش نحوال صحتك وينك، وهذوك كل فيتيهم direct. أنت ماك جاي باش تسأل على حاجة، سهل على روحك وعليا. وراني يا الأولاد أكل، surtout الناس اللي جاوا قالوا لي نحبوا بربي نحبوا نكلموك هكا. désolé بكري نضحك نكلمك، راني ما نجمش بالرسمي. راهو ريت انت تحب تكلمني، فما 4 ولا 5 اخرين يحبوا يتكلموا زاد. وجربت انا، فما مرة كلمت شكون حكيت معاه شوية، جيت نضرب على شوية نلقاهم ولاو ساعة ونص، معناتها ما اسف لا استطيع. نص الليل يا ايمان، اذا كنت تصل فيا قداش الوقت؟ نص الليل تو. تو هال 31 يتفرجوا هما الكل معناتها يتفرجوا على انا نحك في عيني، معناتها تما هو كان عندكم des questions هاتو عيني يتحرقوا بالضوء نتاع الواحد. يا محمد كان فاتك الحديث قول سمعت خويا. T'as rien raté de toute façon. اما حتى sujet مازلت نعزر في الجماعة، نعطي فيهم على قبايلهم، على les questions تاعهم، على اي اللي عنده question يا ولادي، sinon خلينا نمشي نعمل غطسه نوم. امم 28 واحد يتفرجوا، اموركم مريقله الكل. ça va معناتها ما عندكمش سؤالات، ما بعد باش تجيوني في الدورة بال message، انا ماني نعرف انا عاد بالله لم نجاوب على واحد فيكم. ها مبارك عماد، les lettres de recommandation عندهم قيمة كبيرة يا عماد، surtout كي يبداو من عند دكتور ولا من عند chef département، راهو حاجة مهمة ياسر. معناتها عندك دكتور والا chef département، يحكي مع الاساتذة الاخرين، يقول لهم راهو السيد هذايا راهو يستاهل انه يقرا عندكم. اما تعاون مع dossier solide خويا، مش تعاون وحدها هكاك ترميها معناتها. مريم بجاوي، les recommandations باينين يا مريم. Bon سامحني ما خلينا نقولهم لك، ما يسالش، faut être présentable، معناتها تمشيو تشيكوا شوية، عطيو هكا bonne impression. عسلامة بالسوريا، ما حكي كان بالسوري معناتها هكا، اللهم اللي يعمل لك في l'entretien حكى معاك بالعربي هذاك موضوع اخر. تحكيو بالسوري عسلامة، كي تدخلوا ما تقعدوش direct، تقول لهم كان قالت لك هي تفضل، sinon قول لها puis-je m'asseoir ولا puis-je m'installer. وتهزوا وراقكم الكل منظمين، اللي بالعربي واللي بالسوري اللي مترجمين. السؤالات باش يسالوهم لكم اذا كان انتم domaine كم plus ou moins spécial ولا اخترتوا fac plus ou moins spécial، donc باش يسالوكم شوية على faculté، وباش تسالك على معناتها la fameuse question، باش تقول لك ال projet نتاعك ال court terme وال long terme. ال court terme واضح، انت ماشية تعمل في soit L3 soit mastère، باش تقول لها ماشية باش نقرا كذا كذا. ماذا بيا قول لها ن décrocher un diplôme. وفي ال long terme قول لها اذا كان لقيت opportunité باش نعمل expérience professionnelle نعمل pendant un bon moment، mais réellement على ال long terme قول لها نخمم باش نرجع لتونس. ارميوها لهم هذيك ال long terme، ال long terme، نخمم نرجع لتونس، هاك يقول لك هو ماشي يقرب باش يروح علينا هذا. وهذايا ça reste mon avis، راهو معناتها ماهوش science exacte معناتها، راهو كيما قلت لكم راهو ça dépend، ينجم يجيك راهو معناتها شكون يعمل لك entretien يقعد يحكي معاك درج من الزمان ويحط لك مريقل ويبعثك direct لفرنسا في الاخر. ينجم شكون يجيك يشدك نص ساعة ومن بعد كيف كيف، ينجم شكون يجيك يشدك درجين من زمان تجاوب بالكدا وامورك مريقلة. سبحان ربي، ما ينجم يكون فماش بلايص ولا حكاية معناتها، allez-y ne coincez pas. وربي معاك يا مريم. سلمى، les lettres de recommandation لازم ثلاثة ولا حتى واحدة تكفي؟ Les lettres de recommandation يا سلمى، وحسب كيما نقول لكم حسب رايي معناتها، هي qui n'engage que moi، ماهوش علم صحيح، راهم un complément de dossier، يعاونوا ي renforcer و ال dossier، معناتها تحط كعبه زوز ثلاثة به على معناتها c'est normal، يعني على قد ما اكثر على قد ما خير. ما عندكش ما تكسرش راسك وما تحطش 100، حط زوز ثلاثة كعبه من عند دكتور يكون renommé، ولا من عند ما نعرفش انا maître conférencier يكون شخص دمدوم، معناتها خير من اللي تحط 10 من عند اساتذة ما همش carrière ولا ما همش واحد. Doctorant ولا دكتور يا سلمى، c'est pas كيما مش كيف كيف ماما، راه doctorant معناتها يعمل في الدكتوراه، ودكتور راهو دكتور معناتها. محمد عثمان، ما فماش des points محمد خويا، ما فماش des points، راهو ça dépend كيما قلت لكم، ينجم يشدك درجه، ينجم يشدك درجين، ينجم يشدك نص ساعة، ما ça dépend. ولو شدك درج مش معناتها ماهوش مهتم بيك، وشدك نص ساعة مش معناتها يحب يحصلك، نجم حليت له الخرافة معاك قعد يحكي معاك. Donc انا les questions اللي نعرفهم، اللي حكاونا عليهم واللي انا كعديت حكاوهم لي، هما ال projet نتاعك في ال court terme وفي ال long terme. معناتها شنو ناوي تعمل كي تمشي لفرنسا انت توا dans l'immédiat؟ انت ماشي تقرا، باش تقول له ماشي نقرا. في ال long terme نقول له كان انا مثلا personnellement قلت لها المراه، قلت لها باش نمشي نعمل الماستير نتاعي، كان لقيت دكتوراه باش نعمل دكتوراه pourquoi pas، واذا كان باش نشيخوا الحركه، اذا كان فما عويمين ثلاثة expérience professionnelle ما نقولش لا. mais من قبل قلت لها انا راني على long terme ناوي نرجع نقري في تونس vu que انا beaux-arts، معناتها باش قال الاخر ندخل في الحياة الفنية الثقافية نتاع تونس اللي هرمنا فيها. مراد، يا مراد، والله باش نعتدي عليك بالعنف اللفظي قدام 40 شخص. يا دي تو انت صاحبي وعشيري جاي تسال فيا في ال privé، زي ربي في ال public، والله لا تحشم. يجي ال privé، يجي مرادك هو. شوف يا مراد، نجاوبك عليها لهنا الحكاية، بالكش الجماعة تنفعهم زاد، والله فكرة سمحه. شوف خويا، المهم les années اللي عندك ماذا بيك، مش باللازم، يعني ماذا بيك يكونوا الكلهم فاهم des justificatifs، خاطر هو يحب عبد عنده parcours متواصل اموره مريقله ويحب يعمل فرنسا، مش عبد مثلا هاز ديبلوم 2010 وما لقى ما يعمل 2018 ظهر له باش يمشي لفرنسا. Donc راهو انا مثلا عندي قداش 2013 14، عندي 3 سنين وقتها، 3 سنين خدمت فيهم ما قريتش، وعندي فيهم master en cours. حطيت لي انا عندي master en cours، مشيت للجامعة خذيت ورقة على اساس انا عندي master en cours من عام كذا كذا، وانا قاعد نكركر نقولوا احنا، وحطيت les attestations de travail اللي انا نخدم وقتها في boîte de production، والكل وهره دجاج يكح معناتها، ولا نخدم في magazine معناتها en tant que photojournaliste. Donc du coup هاكا نخدم ونقرا الى اخره. ما فماش jury يا سلمى، اللهم تبدلت اختي الحسبة. C'est pas un jury، c'est un entretien، و un entretien فيه عبد واحد باش يجي يحكي معاك، باش يكون بشوش وضحاك، باش يثبت شوية في اوراقك، يشوف اوراقك مريقلين ولا، باش يسالك زوز ثلاثة اسئلة، ça dépend شنو ينجم يكونوا، تتذكر انت تعرف كيفاش تجاوب، تاخذ وقتك كي تجاوب. هذه النصيحة للناس الكل. التلعثيم وال او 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 ماهوش شرطي هو، اقعد على روحك. نحكي برشا بداية سامحوني، في عقلكم تنفسوا، احكيوا بشوية، ها لم افكارك في عقلك وجاوب، sachant que l'entretien راهو مهم، خاطر السيد هذاك ولا السيدة نتاع l'entretien باش يبعث جواب من بعد ولا مراسله ولا ايميل ولا ما نعرفش على امه شنو للسفاره. معناتها ينجم لا قدر الله لو كان انت مثلا لا قدر الله تتقبح فيه ولا ما تحكيش معاه بالكدا ولا تحقروا ولا تعملهم معاه، لازم يجيك refus من بعد. ال motif هو l'entretien les deux. لا يا سلمى ما ننصحكش ماما، معناتها doctorant عامل لك recommandation، هو يلزم recommandation ساعة دكتور ماما، دكتور والا معناتها maître conférencier ولا chef département، معناتها عبد. معناتها انا من رايي تحط واحدة برك من عند un maître conférencier ولا un professeur، خير من اللي تحط 10 من عند ناس مازال تقرا، دكتور مازال يقرا. سليم التومي، انا dossier CROUS نتاعي بعثته quelle est l'étape suivante؟ Par rapport شنو سليم خويا؟ معناتها l'étape suivante par rapport لل CROUS ولا تحكي بصفة عامة؟ ما وضحوا لي les questions تاعكم باش نجم نجاوب. سلمى، est-ce que تعاون في ال dossier اللي عملت stage de formation في فرنسا، يعني في ماكش حاب rien que تمشي؟ اي يا سلمى. ماني باش نعاودها لكم، حطوا كل شيء يهديكم. عندكم activité مع جمعية وماخذين فيها attestation حطوه. عندكم stage ان شاء الله حتى في العطار نتاع الحومه حط بعد ما تكمل الدبلوم نتاعك اللي عملته في حياتك الكل، ينجم انت يظهر لك فارغ وما عندوش قيمه، ينجم ينفعك. حط يا اخي، ما عندكم ما خاسرين. مريقل يا مراد، ولا ذكية منك الحكاية après tout. انت كي تحط question هكا الناس كل تستنفع. وانا بيدي انا نجحت première année mastère وما كملتش، قصيت 4 سنين خدمت فيهم prof de mathématiques. زعما هذا يقلق sachant que j'ai une attestation de travail. نفتي سامي سيمة، ما نتصورش يا سيمة. شوف راهو les réponses نتاعي ils dépendent de mon expérience، هذه الاولى. والثانية راهو ماهوش science exacte اللي قاعد نقول فيه، خاطر راهو ça dépend من برشا des critères. Par contre يا سيمة انا نرى فيك ما شاء الله معناتها prof mathématiques وتقري وعندك justificatif امورك مريقله، c'est un plus بالنسبة لي انا. انت باش تحط parcours d'études منظم وكامل اموره مريقله، دخلت قريت، ظهر لك باش تعمل ماستر ولا دكتوراه لبرا، logique، mais y a pas de mal معناتها، مش ضربت 3 ولا 4 سنين بطاله انت. ونتصور تنجم تعاونك الحكاية. مريم عايشك يا مريم، ما فما حتى مشكل خيان. انا وقت لي شوف والله العظيم اقسم بالله هالفيديوهات وهالريق هذا كله راهو على خاطر انا تحطيت في الموقف اللي انتم محطوطين فيه قبل، وعلى خاطر ما لقيتش شكون ينصحني، وعلى خاطرني صار فيا المسخ. Donc قاعد نحاول ليك يا ربي اني نعطي دزه، وعلى خاطر نعرفكم تعبين فيك البلاد. وعلى فكرة رانا حتى احنا entre guillemets تعبين لهنا زاد، ما يمشيش في بالكم فرنسا الجنة يا جماعة، ردوا بالكم. خير من تونس صحيح، ماهيش الجنة راهي. تجوبك العقلية نتاع الجنة ومن بعد تصدموا في الحقيقة. سليم التومي الكروس خويا صبيت، اذا كان انت صبيت ال demande نتاعك وامورك مريقله في الكروس تستنى ال réponse نتاعهم يا سليم، خاطر حتى هما يعطيو réponse خويا راه. Donc ديما تتبع الواحد، لان الله محمد رسول الله، تتبع في ال dossier نتاعك وادخل يا سليم والجماعة الكل، ادخلوا على اليوتيوب كما قلت لكم، راهو عندكم جوجل وعندكم اليوتيوب فيهم الدنيا الكل. اكتب CROUS France 2018 هيك تخرج لك direct. ما تكسروش ريوسكم برشا، وهاكم الدنيا الكل عندكم. D'accord و CROUS France 2018 يا جماعة، فما فيديو هبطت عندها 3 جمعات، فما فيديو عندها جمعتين، وفما فيديو عندها عام، فيها 3 parties. أوكم جزيرية ومغاربة وتوانسة يحكوا على الكروس، خاطر هما عاشوا التجربة ونجموا يجاوبوكم خير مني أنا. بربي عندكش فكرة على mastère alternance؟ لا يا حذامي، حتى فكرة ما نتصورش. فم معناتها كيما قلت لك ما نجم نجاوبك rien que على démarche. معناتها انا نجم نعاون فيه حاجة عشتها جربتها، باش ما قال الاخر، خاطر مسؤولية راهو هذا مستقبلكم، ما تخلوا حتى حد معناتها ما تخليو حتى حد يعطيكم راي ولا يعطيكم حاجة مش عايشها ومش مجربها، ما تسمعوش كلامه. سيف الدين بالكامل ما خلطتش يا سيف، اما قلت راهو ال question تاع ال sélection هذايا راهو فك عليكم منه، مازلت كنت نفسر فيها الحكاية فارغة. اش معناتها sélectif؟ La faculté sélective dans quel sens؟ ما انا قلنا راهو تنجم انت 10 من الناس عاملين مطلب، وال fac طالبه مثلا 20، لقيت روحها ال fac ناقصه 10 من الناس، اش تعمل؟ ما باش تطيح في ال sélection نتاعها، تولي moins sévère في ال sélection نتاعها للي توصل تهز اللي حاجتها بيه. انتوما par contre il se peut يكون فما حاجة معينه. اقراوك les critères d'admission تاع ال fac، ادخلوا les sites نتاع les facultés، اعملوا طلة، posez la question على في اليوتيوب، اكتب في اليوتيوب، اكتب في جوجل، ما خرج لك حتى شيء. تعمل محاولة أخيرة إنك تسأل شكون يقرأ في الجامعة هذيك. ادخلوا على les groupes فيسبوك واكتبوا مثلا faculté، انت مثلا كتبت مياج ولا مياج، ما نعرفش حتى كيفاش تقراها سيف، MIAGE، MIGAE، اكتبها في الفيسبوك، شوف تخرج لك شي groupe فيه طلبه ولا حكايه. هذا الكل ما فماش وتحس روحك فما شك. خويا نعرفكم تحبوا تخرجوا، انا كلنا احساس واحد. عملوا على ربي وحطوا اللي يجي، ومن بعد في ال réorientation سهل. على فكره les facs اللي انتم تشوفوا فيهم توا في الواحد راهم يمكن ظهر لي، ما نحبش نعطيكم معلومة غالطه، ما همش كلهم connectés les facs نتاع فرنسا مع الكروس. راه فما برشا des facs اخرين. en plus مش كيما تبعث له dossier على Campus France متلت الشيء هابط عليه، كيما تصب dossier ك directement candidature spontanée ولا تمشي انت sur place الى اخره. donc les chances نتاعكم يكبروا اكثر كي تبداو لهنا. كان عندكش فكرة هذيك c'est bon. حسب رايك est-ce que vaut mieux نعاود la même spécialité نتاع الماستر اللي عملتها في تونس ولا نشوف spécialité اخرى قريبه؟ يا وسيم هذا سؤال سمح برشا خويا. انا نصيحة مني ليك، اطلب ماستر في domaine ك وكيف تجي لهنا بدل اللي تحب. خاطر انا مثلا عامل beaux-arts، طلبت السينما في تونس عطاوها لي، طلبت السينما لهنا ما عطاوها ليش. استر ربي حطيت كعبات اخرين انا وقتها في ال panier نتاعي arts plastiques، معناتها domaine l'initial ودرا شنو. Pourtant الناس اللي نقرا معاهم السنة باش يعملوا سينما العام الجاي، pourtant يقراو arts plastiques زاد. معناتها راهو يفرق من انك تكون sur place وانك تكون ماكش لهنا. يا مينا بربي ايش نسألك، نجم نعمل ماستر وانا في فرنسا déjà mais طلعت على fac privée، عندي chance نتقبل ولا؟ باهي، نعاود نقرا ال question تاعك يا مين. نجم نعمل ماستر وانا في فرنسا déjà mais طلعت على fac privée، عندي chance تقبل ولا؟ صب dossier ك يا مين، هذاك شنو نجم نقول لك ماما. هذه اذا كان ربي مكتب لك باش تعمل ماستر تو تعملها. صب ما علاش لا؟ شنو اللي يمنعك؟ صب ما يصيرش، جرب. سونيا احمد عباسي، حتى فكرة يا سونيا سامحني، ال sup وال BTS وال aucune idée. Par contre ادخل شوف في اليوتيوب يا سونيا، راهم فما des youtubeurs يعملوا في des vidéos، وفما ناس من domaine اتكم في اليوتيوب يعملوا في الفيديوهات. معناتها باش نكتبوا احنا، نكتبوا ها نجربوا، انا هاني في اليوتيوب نكتب BTS France، hop لا خرج لي خرافة أخرى جملة خرج لي حكاية أخرى جملة. BTS نكتبوا études احنا، études BTS France، هاكا فما مثلا قال لك quelle différence entre BTS et DUT étudier en France comment ça marche، كيفاش تدرسوا في فرنسا، études et économie de la construction lycée machin, que faire après mon diplôme BTS DUT bac plus 3 bac plus 5. ها هاكا عندكم الشيخات في اليوتيوب يا جماعة. شيراز عايسي، أنا باك سنة ونحب نبدأ في les démarches، باش نعمل s'il te plaît؟ أول حاجة تعملها يا شيراز تعمل compte Campus France، تدخل لل site Campus France، تعمل inscription، تهبط اوراقك الكل وتعمل inscription باش تعدي ال test TCF، اللي هو ال test نتاع ال langue. ابدا بهذوما الساعة باش ما نعقدش عليك برشا، ومن بعد عاود ارجع على ال groupe اسال، والا كي تلقى واحد منا عامل فيديو ولا ما ولا هكا يجاوب اساله. Donc شيراز عايسي، تعمل compte Campus France، تبدا تعمر فيه، تحط فيه نسخه من passeport ك ونسخة من les diplômes نتاعك، وكان عندك des diplômes بالعربي ولا relevé de notes بالعربي تمشي تترجمهم من توا. والمترجم لازم يكون يتعامل مع Campus France، faites attention ما تترجموش عند l'IGI. تكمل تعمر dossier ك، تفاليديه. بطبيعتك يلزمك au même temps تشوف les sessions نتاع ال TCF، خاطر فما test نتاع ال langue، هذايا راهو obligatoire لازم يكون عندك. تعمل تاخذ rendez-vous باش تعدي ال test، تهز لهم شيك تخلصهم، تعدي ال test نتاعك، والباقي يجي في وقته. حمو، كيفاش نعمل ال réorientation؟ انا جيت ال fac القراية ما عجبتنيش. حمو، هذه يا خويا ما عندي عليها حتى فكره. تمشي للسكرتاريا ولا تمشي لل université نتاعك وتسال، يجاوبوك بالوقت. اللي نعرفه en plus الايامات هذيا فما les portes، فما les portes ouvertes، les journées portes ouvertes. الجامعات يعملوا des journées باش يجيو للطلبة يشوفوا الجو، يشوفوا comment ça marche عندهم والدنيا. Donc تنجم تشوف باهي، كيف كيف هاكا في اليوتيوب فما خرارف على ال réorientation. سلام به علاء الزين. علاء علاء علاء، بالله انا توا نقرا L3، تنصحني اني نعاود L3 غادي ولا نحط sept choix M1؟ شو علاء خويا، هذه خويا décision تاخذها انت، اما انا نقول لك تحط كعيبه ولا زوز M3 ما فيها باس، فهمتني خويا؟ اذا كان نوتاتك مويناتك قويين في L1 وال L2 وتعرف روحك موينك باهي في L3، عمل على ربي وحط مثلا 5 ولا 6 ماستر وكعيبه واحدة L3 على ما ياتي في domaine ك، ما تبعدش على domaine ك باش تضمن انك تتقبل. كان مويناتك هكاك برا ولا تحسهم، حط 4 3، 4 ماستر و3 L3. نسرين التومي، بربي أنا سنة troisième année radiologie، est-ce que c'est mieux نبوستولي M1 ou L3؟ نفس ال réponse اللي قلتها لعلاء يا نسرين. كان مويناتك قوية برشا و ça va، donc du coup تنجم تحط M1 بإذن الله يقبلوك. تعرفوش كيفاش من الآخر، كيما عملت أنا وكيما عملوا الناس الكل. أنا حطيت وقتها mastère de recherche و mastère professionnel و L3 وما نعرف شنو، زخلطتها وجخلطتها. مانيش باش نجاوب على messages يا جماعة، les messages نتاعكم هما مانيش باش نجاوب عليهم، سامحوني بالرسم، خاطر une question entraîne une autre، وما مانيش ما نحبش نحقركم، donc du coup مانيش باش نجاوب من المال. اللي عنده question عايشكم يجي يسالني لهنا، الله غالب. انا profiter des quelques minutes que انا هكا عطيهم privé لا. زياد للتفادليك تنجم تخرج وفرنسا تدفع كل شيء حتى حق الطيارة. والله يا زياد تنجم خويا كي تبدا major de promotion، major de promo خويا تخرجك الدولة تقرا على حسابك. Par contre يا زياد راهو les étudiants اللي يجيو لفرنسا راك تصرف عليهم فرنسا أكثر من تونس خويا، راك transport مدعم وما نعرف شنو مدعم وإذا كانك تاخو بيت في ال foyer عاد شيختكم هذيك. شيراز معناتها نكمل الباك ونبدأ ال démarches في الصيف، وإلا حتى من توا نجم نبدأ. تنجم يا شيراز، تنجم تبدأ من توا، تنجم تبدأ ال démarches نتاعك كيما قلت لك، تعمر dossier ك. Par contre شيراز، اي معناتها انت باش تطلب L1، تنجم من توا تنجم، وانا ننصحك ابدا من توا، اعمل الدنيا نتاعك، ابدا من توا، عمر dossier ك و surtout ال TCF يا شيراز، عدي ال TCF. اي باهي. محمد هيثم ورفلي، اليوم عديت TCF وجبت niveau B1 score كذا كذا، زعما فما حكاية niveau B1 و est-ce que فما possibilité نصب avec ce niveau في des facs اللي طالبين B2؟ L'équation واضحة يا هيثم خويا، fac طالبة B2 معناتها فما risque كبير انها ما تقبلكش، كيما فما chance انها تقبلك، كما قلت لكم بكري par rapport للحكايه نتاع ال choix هذيك. انا ننصحك اذا كانت تنجم تعاود تعدي، راك فهمت اللعبة وشفت comment ça marche، الله غالب تجيك شوية فلوس زايدة وعاود عدي. ما نجمتش، وكل امرك على ربي خويا وقول يا ربي العمل عليك و t'as pas le choix. حط par contre ركز شوية مع les facs، تولي تحط fac طالبين B1 وكهو. خونا الساندي صديقي، انا عملت démarche c'est Campus France en 2016 و postulé ت M1، قبلتني fac في l'île de la Réunion كان تعرفها. شفت وسألت على البلاصة نلقاها ما هياش في فرنسا، هي جات جزيرة وحدها لوطة بحث مدغشقر. أما نعرفها، en plus غالية برشا، وفي الاخر ما مشيتش، وليت كملت cycle d'ingénieur privé لنا. Donc est-ce que كيف نعاود نعمل démarche عام الجاي ما تأثرش الحكاية puisque ما خطفتش قبل؟ والله يا خويا سندي ايش باش نقولك، شوف، logiquement خاطر انا ما عنديش فكرة 100%، logiquement ما تأثرش، ما تعملت تقبلت ما مشيتش pour des raisons les personnelles familiales اللي هو، وتعاود تعمل الوحدة نتاعك. وردوا بالكم، ثبتوا مليح في البلايص. شيراز، ادخل لل site Campus France وتلقى فيه كل شيء. من site Campus France عبير، بربي lettre de motivation كتبت كان essentiel وباقي أكثر من الميزة، شنو نعمل؟ إذا كان شو عبير، إذا كان مبلوكينك ما تنجمش تعدي ال lettre، كان كي تزيد الله غالب زيد، أما راهو lettre ماذا بيك ما قل وفات، 4 أسطرة مكتوب فيهم 4 كلمات نتاع راهو je suis motivée، نحب نقرا ال fac نتاعكم prestigieuse وبقيمتها، يشرفني نكون معناتها طالبة فيها، أوب في الحديث غادي. بربي أنا تخرجت 2017 وما خدمتش، يلزم نحط حاجة stage ولا حاجة ولا normal حتى كان نخليها هكاك، sachant que دبرت attestation de stage أما مش في domaine. مالك ولا ملاك؟ ملاك. ميسالش يا ملاك، حطها l'attestation هذيك، حتى مش في domaine ك يا اخي، après tout شنو انا كلنا نجربوا، كلنا كل مرة عاملين حاجه. حطها de préférence، ما تخليش عام منقوب، معناتها هما خاطر يحبوا. نعاودها لكم يا جماعة، راهم يخافوا من عبد عنده 4 5 سنين بطال وظهر له باش يمشي لفرنسا، كل كذا جاي يفرق فيهم هكا. الله غالب، معناتها هما كيك يخافوا. عبير، أنا سنة نتخرج عاملة SPEC français spécialité، كثر علي les abréviations هكا ما همشت. عاملة spécialité français appliqué ونحب نكمل ماستر في فرنسا، أما نقول لي comment je peux poursuivre la démarche de A à Z. عبير، توا كيفاش ماما باش نقول لك انا de A à Z؟ معناتها باهي يا عبير، اغزر لي ماما، ادخل les vidéos نتاع هذوما نتاع ال groupe هذا، ثم فيديو عملتها انا en tout عامل ثلاثه، معناتها هذه وزوز اخرين. القصيرة فيهم، اقصر واحدة فيهم هذيك، حكيت فيها على ال démarche من الاول للاخر. امشي عاود ادخل اعمل عليها طلة. وهو باش نسهل عليك انا شوي، تدخل اول étape تتعمل في ال démarche نتاع الجيان لفرنسا، تعمل profil على ال site Campus France، تعمرو، تحط فيه الاوراق اللي يطلبوهم عليك. كان عندك اوراق بالعربي تهز ترجمهم عند مترجم يتعامل مع Campus France في ال site نتاعهم، ثم الليسته. تصب اوراقك الكل، تكمل. au même temps في ال site Campus France زاده تدخل تاخذ rendez-vous باش تعدي ال test TCF اللي هو test niveau de langue هذا، تعديه ال test هذا وتكمل تحطه في ال profil نتاعك وتفاليدي. ويا جماعة، les questions هذوما راهم Campus France، Campus France في تونس العاصمة في شارع باريس، في صفاقس موجود، في سوسة موجود، والله نسيت وين اخر موجود. تكتب في ال Google Campus France تشوف اقرب واحد لبلادك وين تمشي له. ما تصعبوش على رواحكم، تمشي ادخل، سلام على السلامه، نحب نعمل démarche. تو تلقى شكون غادي تحل PC وتوري لك بالهكا وها هيا وها هيا وها هيا. معناتها ال groupe هذا نحبكم تسالوا فيه على الحاجات اللي مش واضحه. معتز برهومي، لا خويا سامحني يا معتز، حتى فكرة على ال IAE و les conditions d'admission راكم تلقوهم كي تلقوا ال panier، ماك تلقى ال faculté، ماك تكليكي عليه تخرج لك niveau de langue minimum B1 B2 C1 C2. كان ما لقيتش mentionné، ينجم يكون ما فماش critère de langue، كيما ينجم يكون critère هما ماهمش حاطينه، وتلقى شنو طالبين. معز CROUS بربي وميرسي. باهي معز خويا، ما ولو انه ما فهمتش انا CROUS tout court معناتها. ادخل يا معز خويا توا على اليوتيوب واكتب CROUS France 2018. d'accord خويا، باش يخرجوا لك هاكم فيديوهات الثالثة هكا فيها كروات ملونين، وهوكا عندكم شكون عاملين des vidéos، des youtubeurs عاملين فيديو، فما اللي عنده عام، فما اللي عنده 3 semaines، فما واحد عنده 3 جمعات ملي هبط فيديو فيها 4 دراج، فيها 19 minutes، او يحكي لكم على détails الكل. سيف الدين، توا حسب ما فهمت كي يبداو les moyennes متوسطين نحطو L3 زادا malgré اللي ماذا بينا على ماستر، donc صحيح قلت انت L3 ازيد chance، اما كي نطلع انا ماذا بيا كان على الماستر، اش عملنا يا اخي؟ والله يا سيف خويا خلينا نفسر لك حاجة، ماني انا المشكل فيكم شكون يحب يخرج لفرنسا، ماني لا غالب، فما جيني les messages، فما شكون. شغله الشاغل انه يخرج. فما شكون اموره مريقله في تونس، donc كان عطاوه في فرنسا اللي حاجته بيه ما كانش يبنك في تونس. donc المعادلة سهلة وبسيطة خويا، كان كنت حاب تخرج حط خويا اللي معناتها حط عندك sept choix، حط خمسة والا ستة ماستر وحط كعيبه L3 roue de secours على ما ياتي. عام انت باش تعديه لهنا، حسب روحك تترينا فيه، تعرف ال transport وتعرف ما نعرف شنيا وتعرف درا شنو، وتلقى روحك نقزتها ان شاء الله باذن الله. ما فماش، ما عينكش يا خويا ما تحطش، حط ماستيرك هاو، كان سهلك ربي وعطاوك صحة، ما سهلش ربي الغلب. صفاء الحاج علي، سلام، أنا j'ai deux mastères de recherche، est-ce que je demande M2 directement ou bien doctorat؟ ما شاء الله عليك ساعة يا صفاء، أما les deux mastères متاعك مريقلين، معناتها عندك deux diplômes de master de recherche. إذا كان عندك deux diplômes de master de recherche ما عندكش علاش تعمل في ماستر ثالثة، تولي تعمل على ربي وتلانسيك الدكتوراه direct، وكالعادة تحط كعيبة M2 ولا زوز باش تقوي بهم les chances نتاعك باش تخرج. يا جماعة بربي خلينا نزيد نعاود لكم مادامكم لهنا، راني مانيش باش نجاوب على message، سامحوني بالرسمي مانيش باش نجاوب على حتى message، جملة زاد. donc هذاك اش باش تعمل يا صفاء؟ باش تاخذ ماما، حط دكتوراه وحط كعيبة M2 ولا زوز M2 باش تقوي بهم ال chance نتاعك باش تتعدى ان شاء الله. محمد عامر عبد الجليل، شو محمد خويا كما قلت للجماعة، ادخل خويا على اليوتيوب اكتب CROUS France 2018 او كنت تخرج لك ال démarches الكل، خاطر ما نكذبش عليك خويا انا راني ما عملتش CROUS، donc ما سهليش ربي ما قبلونيش، donc ما عملتش ال dossier الكل. يبقى ما تبقى خويا avis fiscal de l'année en cours revenu. والمشكل زاد الكبيرة انه ما نجمش نرجع لل site نتاع ترى عمل لي capture image محمد، عمل لي capture image تاع ال partie الكل، معناتها au moins شطر ال page اللي فيها الحكاية هذيا وحطها لي en commentaire خويا، خلينا نشوف نجم نجاوبك. ربي معاك يا صفاء. يا فاكر خويا، فاكر معلاوي، سامحني يا خويا حتى فكر ما نكذب عليك، هذه فكر خويا تلقى ال réponse نتاعك عند Campus France، تمشي لهم sur place. كانك سنة انت وين فارس؟ فكر انت هكا حسب ما ريتك حاط في العاصمة خويا، حكم في شارع باريس يا فكر. Campus France تعمل l'angle مع الكونسيرفاتوار نتاع الموسيقى هذيك، الجامعة نتاع الموسيقى نتاع شارع باريس. نمشي لهم خويا sur place واسالهم السؤال هذا يعطيوك ال réponse بالوقت. يحرزلكم الكبدة مرة، ولا راني بلوكيتكم الكل. مريم، مريم باهي. مريم أنا جاتني préinscription في université في ستراسبورغ. باهي، est-ce que نكمل démarche de campus ولا نهز préinscrit ويعملوا لي validation؟ مانيش فاهمه exactement. شوف يا مريم، انت ماك عندك sept choix. ماما ساعة مبروك عليك، خاطر c'est une chance que مش الناس الكل عندهم هذيا. راه ماك عندك sept choix انت، dépendamment من les dates limites، خاطر فما des dates limites عندكم ما يلزمكمش تفوتوهم. مثلا اذا كان مازال عندك نقولوا احنا جمعتين وقت في يدك، زيد استنى بالكش تقبلك شي كعبه ولا زوز اخرين هكا تولي تختار انت وقتها تدلل. اذا كان ال fac هذه عاجبتك تفاليديها في ال panier، ما هو عندك انت تحط valider le choix، توا تدخل je suis acceptée هذيك ال rubrique الاخرى، تكمل تفاليدي ال démarche وتمشي sur place باش تخرج l'accord préalable هذاك، voilà يطبعوا لك عليه وتعمر على ربي، تبدا ال démarche نتاع الفيزا نتاعك. معناتها c'est bon، Campus France وفت مهمتهم تو. فرح عايشة، اللي نعرفه أنا يا فرح ماما، راهو ما كيما نعاود ديما ونقول لكم راهو ماهوش علم صحيح. باريس vu que هي مطلوبة برشا والناس كل هابطة على باريس، donc encombrée ومعبية، وأصلا أخطاكم منها باريس على خاطرها غالية وعلى خاطرها كبيرة برشا وعلى خاطرها قلقها ياسر. ماذا بيكم تبداو ب ville أصغر شوية ومن بعد يعمل ربي تمشيو لباريس. ابعدوا على باريس. بالنسبة للباقي عينك ميزانك، شوف انت ال fac شنو طالبه niveau de langue، شنو طالبه، est-ce que طالبه procédure parallèle ولا، تدخل تعمل طلع على ال site نتاع ال fac هكاكا باش تعرفوا شنو هما الواحد. هولي ليليث، اي سيدي عندنا une divinité معانا. فدلك عليك. شوف ال CROUS كيما قلت للاولاد وللبنات، vu que مانيش فاهم profil ك وليد ولا بنات، و vu que انت tu habites كاليفورنيا سيتي ومن نيويورك، شرف. شوف اليوتيوب، اكتب CROUS démarche CROUS تعطيك CROUS France plutôt، اكتب CROUS France تخرج لك démarche كاملة كيفاش تعمل. نزيهة عادي، سلام أشرف، بربي les facs les moins sélectives في domaine réseau informatique pour M1 ونجم نعاود même spécialité sachant كان عندي الماستر MRC. نجم نجاوبك على la deuxième partie de ta question يا نزيهة. نجم تعاود même spécialité و de préférence انك تعمل حاجة في ال spécialité نتاعك، خاطر هنا ينجم يقلقوك شوية في حكاية تبديل les spécialités. يبقى ما تبقى في حكاية ال sélection، ما تغشوش عليا، كرهتها ال question هذي، كرهتها على خاطرها de un على حسب ما نتذكر، اذا كان ذاكرتي مش خاينتني، عندكم في ال panier كي تحل ال fac تلقى niveau de langue المطلوب درا شنو درا شنو. En plus ينجم يجاوبكم عليها شكون يقرا في ال fac هذيك هي بيدها معناتها ال fac. Donc اعملوا محاولة، انا مثلا عملت محاولة نلقى ال fac نتاعي عاملين groupe، معناتها les étudiants نتاع ال fac نتاعي عاملين groupe في الفيسبوك، دخلت معاهم وكان نسال على les cours ونسال على ما نعرف شنو. Donc جرب يا نزيهة والناس الكل جربوا اكتبوا اسم les facs اللي قبلوكم في الفيسبوك وشوف عندهمش groupe، عندهمش page تنجموا تسألوهم. مش مشكل، مش مشكل. بنية وليد ما ça n'a pas d'importance après tout. انا ما نجاوب فيكم، ما يهمنيش فيكم معناتها شنو تعملوا ولا شكون ولا. حبيت نعرف كيفاش نختار which course بحكم ما نعرفش فين université باش نقرا. توا انا ما نعرفش وين باش نقرا. حتى اسمك ما لقيتش باش ناديك بيه. اسمعني يا هدن، انت عندك cinq choix CROUS، عندك cinq foyers تختارهم، نجم تختار cinq villes différentes على sept choix. C'est pas عندك une marge مزيانة على الاخر. مرحبا بيك نزيح سيف الدين بالكامل. فما des facs مش حاطين des prérequis، حتى كي تدخل لل site متاع ال fac تلقى كان conditions de candidature، معناها شنو الأوراق مش niveau par exemple. واضح يا سيف خويا، واضح. والله ايش باش نقول لك، شوف كيما قلت لكم fac sélective ولا يجاوبك عليها شكون من domaine ك والا يقرا في ال fac هذيك. donc معناتها انا نجم peut-être نجاوبك مع ال fac نتاعي اللي انا نقرا فيها، vu que انا دخلت ب dossier فيه des moyennes كذا niveau كذا. كي تقول لي انت على ال niveau نتاعك راك اكثر مني ولا كيفي، نجم نقول لك اي تنجم تتعدى. اما à part هذا ما الحق ما نعرفش. مرحبا محمد عامر، déjà نتبع في ال démarches من اليوتيوب mais ديما تبقى به. والله اذا كان par rapport لل démarches نتاع ال CROUS يا محمد خويا، راني انا بيدي باش نكذب عليك نقول لك تنحاول نعمل طلة باش نولي نجم نعرف نجاوبكم، ما نوعدكش. انا بيدي j'ai abandonné خاطر فيها برشا démarches. اما اللي نعرفه انا، انت du moment où انك عندك dossier social étudiant، هذاك dossier DSE ولا شنو، dossier social étudiant مصبوب عندهم، واللي انت عملت les souhaits نتاعك، normalement امورك مريقه. نهار اللي باش تجي لهنا تنجم تقلقهم، معناتها تعوينه حقي قال الاخر. بديت نظلم يا جماعة. أي اللي عنده سؤال يكمل يسأله، نحروا هالساعة متاع ال live وننطلق. وبالله مدامكم bon 25، خسارة كارني قلتها وقت اللي كنتوا 40. يا جماعة هذه يلقى فيكم خويت يبارتاجيه لهنا بفيديو ولا يبارتاجيه بمكتوب ولا ها بارتاجيه الخيوط مع بعضكم باش اموركم تولي مريقلة، وربي يبارك لكم. أيمن علوي، بربي supposons فاليديت ال compte وخلصت 150 دينار، وقتاش نجم نعمل entretien presque بعد؟ ليه لحظة يا أيمن، خلينا نركز لك خويا شوية خاطر النوم و message commentaire ك شوية. باهي، supposons فاليديت ال compte وخلصت 150 دينار، وقتاش تنجم تعمل l'entretien؟ هذه أيمن خويا normalement موجودة في ال site، وأنا خاطر نسيت والله ما نكذبش عليك، pourtant ما عندوش برشا الموضوع، أما نسيت est-ce que هما يعطيوك. ظهر لي انت تختار يا ايمن الوقت نتاع l'entretien نتاعك، normalement انت تختار النهار والوقت. و est-ce que بربي كيف واحد يعمل PFE en tout cas يا ايمن، اذا كان ما مشاكك هز تليفون كلم Campus France ولا برا لهم sur place. اذا كانك انت مثلا في سوسة وانت مقيد في تونس، راهو عادي تمشي لسوسه يجاوبوك، راهو نفس الحكايه. و est-ce que بربي كيف يعمل PFE برا؟ شوف يا ايمن خويا، Campus France تتعامل معاه باش تخرج المرة الاولى، من بعد خويا كي يسهلك ربي تخرج للبلاصه اللي باش تخرج لها، ما عادش فما Campus France، bye bye. تولي تتعامل directement مع الجامعة الفرنساويه، تنجح L3، تعمل PFE نتاعك، و même temps تسال profاتك وتسال الادارة نتاعك على ماستر وعلى ناهو les mastères اللي عندك فيهم الحق، وكيفاش ووقتاش وعلاش، وتدخل خويا في ال cursus، تدخل في ال système d'études الفرنساوي. هذا Campus France تتعامل معاه كان كي تبدا في تونس وباش تجي معناتها لفرنسا. سيف الدين، انت beaux-arts وانا informatique، ما نجموش نحكموا على بعضنا. en tout cas merci beaucoup، ربي يخليك وربي يسهل. امين يا سيف خويا، وهذاك اللي قاعد نحاول نوصله مانيش باش نجاوب على message يا جماعة، ال message لا سامحوني، مانيش باش نجاوب على حتى message، خاطر باش نجاوب على واحد ولا زوز ونخلي الاخرين يستناو، وفما شكون ما يسامحش في حقه المكتسب، معناتها يبعث لك 20 message واللي عارك فيك شبيك حقرني ومعلم واحد، ما سامحوني ما نقدرش. قال صاحبنا المروكي يا سيف عندك حق خويا، وهذاك اللي نحب نحاول نوصل، راني انا اللي نجم نعاون بيه هو ال démarche اللي هي standard تمشي مع الناس الكل، هي ال démarche Campus France، démarche مش ال panier والا ال choix، معناتها ال démarche quoi يا اخي ما تتفسرش ال démarche و les astuces هذوك نتاع compte bloqué ودرا شنيا كروس، وزاد مش en profondeur، نجم نعطيكم هكا des ficelles معناتها وانتم تبنيوا عليهم معناتها. وان شاء الله زينة يا سيف، ان شاء الله نشوفكم كل منشرين في فرنسا في ما نعرف وين. وبربي يسمعوني، راك فما الكندا، بلجيكا، راهي القراية في بلجيكا خير من فرنسا ب1000 مرة، والعيشه في بلجيكا خير من فرنسا ب1000 مرة. معناتها انا بالرسمي ندمت اللي ما صبيتش في بلجيكا. عملوا طلة في شوفوا بلجيكا شنو عاملاش Campus Belgique بالكش ولا هو ما نعرفش انا comment ça marche، ما عملوا طلة بلجيكا هي لهنا راهي. معناتها كانكم نافحين برشا في فرنسا، بلجيكا هي في الدور كيف كيف. ايمن ما تخافش يا ايمن خويا، مانيش مفسخ حتى شيء، اما هوك الفيديو هذه طويلة وفيها برشا خرارف، ساعة كاملة باش تقعد تتفرج انت. فما فيديو اقصر من هذه يا ايمن، الاولانية بكل عملت فيها 4 دراج حكيت فيها على ال démarche الكل، وما نوعدكمش راني والله الا غالب، ما الواحد مريش من كل بلاصة تريف، كان الجهيد والوقت لقيت، و surtout كان تذكرت مثلا نعمل لكم فيديو منظم فيه démarche بالطريف بالطريف ومنظم، وكان سهل لي ربي ونجمت انا نزيدكم les liens باش تولي بال lien direct، ولو انه راهو اللي نحكي لكم فيه كله موجود على اليوتيوب، راه فما ناس بالها اوسع من بالي ووقتها بسيط هيك عامله دي تكتب démarche Campus France تخرج لك. ايمن علوي، اي انا عندي PFE 6 mois في labo تابع l'université Jules Picardie، donc نجم من غير ال Campus كان ما نخلطش على date l'entretien. معناتها حسب ما فهمت من كلامك ايمن انت في فرنسا تو. انطلق خويا، انطلق انطلق خويا، برمشي اسأل على عين المكان، تسأل في انا حرام عليك. اسأل خويا، اسأل profاتك واسأل الناس اللي موجود معاهم، قول لهم كيفاش نلانسي الواحد، خاطر اذا كان انت خاطر شوف تنجم au cas où انت ما خرجتش على طريق Campus France ل stageك ودبرت stage وحدك، وقتها تحكي مع ال fac، واذا كان قبلوك تتعدى ب Campus France، اما démarche اخرى، ما تعملش panier وتختار تمشي juste تقول لهم راه قبلتني ال fac هذيا وهما يعديو لك ال demande هذيا. ما نعرفش كيفاش خويا بالضبط، ما نعرفش كيفاش تعمل الحكاية. صفاء الحاج علي. انت بوزاريست. باهي يا صفاء الحاج علي، شو يا صفاء يا اختي؟ ال niveau تاع TCF، généralement les facs اغلبيتهم، يمكن 90% منهم، يطلبوا minimum B2 وانت طالع. و quel type تاع شنو؟ ما فهمتش. هو ال TCF ما هو TCF معناتها. جميلة بن محمود، حتى فكرة يا جميلة، سامحني. post-bac، ça me dit rien du tout. أيمن علوي، على عين والراس يا ليمن خويا، ما عملت شيء ولا اشتهيت، راني نعاونكم أكثر من هكا. ما هذوما هذاك حد الجهيد خويا. هاي والله يا صفاء هذاك ça dépend. انا كي عديت TCF، واغلبيه الناس عدينا TCF ال basique العادي هذاك ال simple، ما الحق ما نعرفش الاخر، ما نحبش، كيما قلت لكم راهو كلامي مش science exacte. اما اللي نعرفه انا اللي TP ولا هذوك les compléments تنجم ما تعديهمش معناتها. وبالنسبة لل beaux-arts يا صفاء، كان باش تعمل ماستر أو كفرنسا عندك، كان باش تقرا L3 ولا باش تبدا من L1 ولا حاجة، خمم في بلجيكا، ننصحك أنا، surtout في ال beaux-arts، matériel أرخص، ce qu'il paraît les profs plus plus compréhensifs و maniables ويفهموا لها. هنا على فكرة، بالنسبة للناس اللي عاملة beaux-arts، راهو أنا جيت ب niveau طاير عليهم في السماء ومانيش ملحق، على خاطر أنا جيت من école académique وهم هنا école contemporaine. معناتها أنا نحكي بالدمادم نتاع الفن ودرا شنيا، والجماعة جاي تحكي لي على كشخبط شخابيط ولخبط لخبيط. معناتها donc كل واحد يغني في واد على روحه معناتها. مريم، لا يا مريم، لا لا، l'administration française مريم تقبل اوراق كان بالسوري. عندك اوراق بال anglais تهز ترجمهم للسوري، ترجمهم anglais français، عربي كيف كيف ترجمهم عربي français. يلزم اوراقك الكل بالسوري، ويلزم المترجم، انا نعاود ناكد عليكم يا جماعه، المترجم اللي ترجم لك لازم يكون يتعامل مع Campus France. انت كانك ما نعرفش في تونس ولا في صفاقس ولا وين، اينما كنتي معناتها، في سوسة، انت سوسة، تمشي ل Campus France سوس، ابدا بال site نتاعهم تلقى ال liste نتاع les traducteurs اللي يتعاملوا معاهم. ما لقيتش في ال liste، امشي sur place قول لهم اعطيوني la liste نتاع الناس المترجمين اللي تتعاملوا معاهم. عبد السلام خليفه، شو عبد السلام خويا؟ Enfin une question، مع احترامي ليكم، enfin une question اللي une question. ال compte bloqué خويا، عندك ثلاثة حلول: soit العبد باش يعمل لك prise en charge يكون يسكن في rayon نتاع 50 كيلومتر على الجامعة نتاعك، معناتها بجنب الجامعة، يعمل لك prise en charge entière، كل شيء، سكنة ومصروف. ما تعملش compte bloqué جملة في الحالة هذه، خاطر كنت السيد يسكن بجنب ال fac، باش تسكن عنده باش يصرف عليك. والا تدبر prise en charge، معناتها السيد يسكن ان شاء الله حتى في المانيا ولا l'Angleterre، بالرسمي راهو نجم يكون يسكن في اي بلاصه في اوروبا، يعمل لك prise en charge. فما ورقه تتعمر، يصحح فيها نسخة من بطاقة، نسخة من passeport ولا من carte séjour ولا من بطاقة تعريف وإذا كانوا فرنساوي، يعطيك نسخة، يعطيك زاد ال déclaration d'impôt نتاعو و les trois fiches de paie الاخرانيين. باهي. عملكش هو ال compte ال prise en charge تاع الفلوس هذي، يتيح ال compte bloqué للشطر. ملي كنت باش تدفع 22 مليون تولي تدفع، تعمل compte bloqué في 10 ملايين و950 دينار. فهمتني خويا؟ يهبط لك للشطر. لا اله الا الله محمد رسول الله. انا بديت نضبب يا جماعة، سامحوني. عبد السلام خويا خليك مركز معايا، لا غالب ما تمهمشت. donc عطيتك خويا الزوز هذوما. Sachant que يا عبد السلام باش تعمل compte bloqué نتاعك خويا نجم تتسلف فلوس يا عبد السلام. علاش؟ على خاطر نهار اللي يعطيوك الفيزا ان شاء الله ويقبلوك، تمشي للبنك نتاعك تهز لهم copie من الفيزا، تقول لهم راني تقبلت، باش تركح امور كيفاش باش يصير من بعد ال transfert نتاع الفلوس من تونس لفرنسا. يمدولك نهارتها، يمدولك 2000 اورو، معناتها 6 ملايين توانسه، يمدولك 2000 اورو يتسماو frais d'installation. هذوك زعما باش تهزهم تصرفهم على البلاد، معناتها نقولوا احنا الطياره، ولا يمدوهم لك باللورو، يمدوهم لك بال devise. انا مثلا سلفتهم وكي رجعتهم لمولاهم رجعتهم له وزدت له عليهم ال différence، خاطر ظهر لي باش يصرفهم في ال noir مسكين وبيطلع قاصر. فهمتني عبد السلام بابا؟ كان ما فهمتنيش قول لي، خاطر حسيت كلي ما مهمشتك شوية، انا بديت مهمشت خاطر. باهي، donc قلنا يعمل لك prise en charge كاملة. مش سامحني يا عبد السلام، مش troisième cas، هي ال cas الثاني فيه deux parties. تولي تعمل compte bloqué وتعمل demande ال CROUS تحطها في ال dossier نتاع الفيزا، وتعمل خويا réservation في اوتيل 3 شهور minimum. هذيا réservation منظر وبر، او ك l'agence de voyage اللي بحذا Campus France، الشارع بتاع Campus France تونس هذاك، تخلي Campus France على يدك اليمين وراك وتمشي ماك تدور على اليسار من بعد باش تلقى agence de voyage. قول له نحب نعمل réservation للفيزا étudiant، تعطيه 20,000 يعمل لك réservation ما تدفع شيء. معناها هذوما تحطهم خويا في ال dossier نتاع الفيزا. إذا كان قبلتك ال CROUS عطوك بيت، ما تستحقش l'agence و réservation والحديث هذاك الكل. إذا كان ال demande نتاع ال CROUS مازالوا ما جاوبوكش عليها وانت تحضر في أوراق الفيزا، تهز الورق اللي انت صابب عند ال CROUS وتهز réservation من عند agence de voyage ب3 شهور minimum أو أكثر في أوتيل ما يبعدش 50 كيلومتر على الجامعة متاعك، وتعمل lettre معناتها ورقة تكتب فيها تكتب lettre explicative وتكتب فيها راني أنا عندي prise en charge وراني عملت compte bloqué باش نجم نخلص منه السكنة متاعي بما فيهم، إذا كنت تكتب بالسوري bien sûr عبد السلامة، بما فيهم 3 شهور، 3 شهور foyer. كان entre-temps قبلتني ال CROUS باش نكري بيت في ال CROUS، راني ما كانش باش نخرج نكري برطمان على روحي. تفسر لهم بالفلاقي معناتها هذيك هي، راني انا عملت compte bloqué. وعندي هاي réservation في الاوتيل، ما باش نقعد نبات في الشارع للي نركح اموري. حبيبي كيف فسرت خويا، سامحوني تحت كو وليت نمهمش شوي. صفاء الحاج علي، اي صفاء، فما salaire minimum، فما ما والله ما نكذبش عليك، ما عنديش ال salaire بالضبط قديش اللي هي normalement تلقاها في ال info، تلقاها في شو اسمه، في TLS، في ال site نتاعهم. اما normalement ما يلزمش يكون salaire ضعيف. سونيا احمد عباسي، باهي سونيا، ماما عندكم ال prise en charge totale هذه يعملها لك شكون يسكن في البلاصة اللي انت باش تقرا فيها، ما يلزموش يكون بعيد على الجامعة أكثر من 50 كيلومتر. في الحالة هذه يعمل لك prise en charge entière، سكنة ومصروف. donc انت ما تبلوكيش compte جملة، ما عادش تستحق compte bloqué بالكل، على شرط يكون السيد يسكن قريب لل fac 50 كيلومتر ما أكثرش. ها نعاود، هذه الحالة الأولى. الحالة الثانية، السيد هذايا يسكن بحذا ال fac، يسكن في فرنسا، يسكن في إيطاليا، المهم يسكن في أوروبا، يعمل لك prise en charge financière، ورقة تلقاها على الانترنت يعمرها هو ويصحح فيها ويعطيك نسخة من بطاقة الهوية متاعه اللي هي passeport ولا بطاقة تعريف ولا اللي هو، يعطيك 3 fiches de paie وال déclaration d'impôt اللي هو يخلص في ال taxe متاعه، يتسمى dossier prise en charge. معناتها بالفلاقي السيد هذا باش يصرف عليك ماكلتك، لبستك، دواك، قرايتك في فرنسا. مع هذا شو يطلبوا عليك؟ يطلبوا عليك شطر compte bloqué، ما عادش compte bloqué كامل، شطر compte bloqué. والشطر compte bloqué هذايا يجي 10,950,000 دينار، تبلوكيهم نهار اللي تهز الفيزا تمشي للبنكة يعطوك 2000 euros بال devise، يعطوهم لك باللورو، يتسماو frais d'installation ملي ما زلت في تونس. راه نهار تهز لهم الفيزا هذوك نجموا تكونوا متسلفينهم انتم، ترجعوهم لمولاهم، كانهم نتاعكم تخلوهم على جنب، والفلوس الاخرى تبعث لكم وقت تجيو لفرنسا. كي تجيو لفرنسا تعمل compte في البنك لهنا، تبعث l'identité bancaire نتاعك اللي هي الورقة فيها ال RIB وكل المشاكل الكل لبنكتك في تونس، كل شهر يصبوا لك 1000 اورو. ال cas الثالث هاني تذكرته يا الاولاد سامحوني، فما cas ثالث هو انك تعمل compte bloqué tout court، تحط 22 مليون تبلوكيهم، لا تستحق prise en charge ولا تستحق لا زايد لا عمر، تحط 22 مليون bloqués هذوك باش تصرف منهم وباش تسكن منهم وباش تصرف منهم على روحك. السلام عليكم. سفيان مرموري، شوف يا سفيان خويا، أنا نصيحة مني ليك في حياتك من اليوم للعام 4، ماذا بيك ديما مكتوب بال ordinateur، اختاك خاطر راهو الكتيبة باليد فما ناس ما تعرفش تقرا كتيبة تاع عبد آخر. أنا الأول نوحك تمد الكتيبة نتاع عبد آخر باليد نوحك، ماذا بيكم ديما وراقكم كلهم بالواحد بال ordinateur. ال prof اللي باش يعمل لكم recommandation يعمل signature، وحاولوا إذا كانت تنجموا تعملوا سلة ال cachet متاع الجامعة باش تولي ورقة officielle. ولو انه في فرنسا راهم ما يستعرفوش برشا بالجواج هذايا، فرنسا بتصحاحة وديما يمشي، اما انتوما puisque فيزا وسفارة وقنصلية ماذا بيكم ديما ال cachet متاع ال fac يتبع، خاطر باش نقول لك prof يهز يعرفها باللمضة. هو تعريف باللمضة ما هو معناتها هو prof ك زعما باش يقبل يهز لك ورقة يعرفها باللمضة، خاطر التعريف باللمضة شنو هو؟ تولي légalisée، تولي صحاحة رسمية الدولة شاهدة عليها. والا تمشي لل doyen تقول له هاي lettre de recommandation من عند سي فلان، راهو لازمني تزيدوني عليها ال cachet نتاع الجامعة. حبيب، لا يا حبيب خويا سامحني، ال alternance حتى فكرة خويا. اما كما قلت للجماعة يا حبيب جرب في اليوتيوب خويا. والله يا حبيب موجود خويا في اليوتيوب قدامي. Mes études, mon parcours scolaire informatique, APB alternance. الآخر alternance contrat pro. الآخر كاتب pourquoi choisir des études en alternance. Mes études après le bac, alternance ou l'étranger. فما plusieurs vidéos عملوا طلع. Les lettres de recommandation يا سفيان، ما عندك خويا وين تحط les diplômes نتاعك ودرا شنو، تحطو par ordre باش تحط ال bac، ال relevé de notes، relevé de notes L1 L2 L3، وتزيد معاهم الدبلوم نتاع ال licence. كي تكمل ال parcours نتاع القراية نتاعك صحيح تحط دبلومات القراية و les relevés de notes الكل، من بعد فك autre ولا شنو تحط lettre de recommandation وتصبها attestation de stage، وتحطهم هذوك les stages نتاعك و les lettres de recommandation وك les formations اللي عملتهم، كان عملت formation ات، كان شاركت في des événements مع جمعيات. وحل خويا وحل، سامحني يا حبيب خويا، حبيت ان نعاون اكثر من هكا، ذاك حد الجيد. اسكندر رحيم، سامحني يا اسكندر خويا، اللي نجم نقول لك عليه اذا كانك déjà عامل audiovisuel، فرنسا راهي من اكثر البلدان اللي الفن فيها ضارب واللي السينما فيها ضاربه الى اخره. كانك déjà عامل audiovisuel صب خويا. باهي يا جماعة، انا لحظة واحدة، ما فماش des commentaires اخرين. والله على الاخر توا كما قلت لكم ممكن نرجع لكم غدوة ولا بعد غدوة نعاودوا نعملوا فيديو واحد أخرى. بجاه ربي باش نعاودوا نقول لكم راني مانيش باش نجاوب على les messages يا جماعة، سامحوني بالرسمي معناتها. هاكم موجودين كلكم، اسألوا بعضكم اللي فاتته حاجة هاكم يدخل لي les commentaires يشوف شكون آخر. posez les questions تاعكم على ال groupe بالواضح حتى يجاوبوكم عليه. J'ai une question à propos les moyennes اللي يقولوهم في les facultés des beaux-arts، قداش يقبلوا mention؟ والله يا صفا ça dépend ماما من les facultés. راه انا واحد من الناس والله صدقوني، يعني والله يعني نحلف يا لا غزرتها les critères d'admission ولا غزرتها ال sélection ولا note ولا هم يحزنون. عملت على ربي وحطيت، قلت تو اللي كتبوا لي ربي تقبل ونتعدل. مريم les relevés de notes والله على حسب ما نتذكر يا مريم لا يتحطوا في بالي ligne فيها الدبلوم و ligne فيها ال relevé de notes. المعلومة هذه سهلة برشا يا مريم، posez ها ماما على ال groupe، والا au pire تعمل تنجيزة انتهاك في تونس، تعمل تنجيزة لشارع باريس، تسأل Campus France direct. اي جماعة ليلتكم سعيدة، ان شاء الله ربي معاكم الناس الكل. ما تبخلوش على بعضكم، جاه ربي ما تبخلوش على بعضكم، عاونوا بعضكم ما يسالش. اي باش نخليها لكم الفيديو، كان فما شكون عنده جهد باش يعاود ساعة و25 دقيقة صح لي هنا ولا طيب. ليلتكم سعيدة.